سلام البنات، سلام متابعين اسماء. اليوم غادي نقترح عليكم العجينه الصابلي اللي كاين بزاف د الناس اللي كيقول لك العجينه كتنفخ ليهم، كتصغر ليهم، كتعذبهم بزاف التحضير. غنعطيكم الطريقه. نتوما كتشوفوا الشكالات ديال الصابلي اللي يمكن لكم تصايبوا بها، فهي رائعه جدا وكذلك سهله التحضير بالمقادير دائما عندنا في الدار. غير خصكم تتبعوا الخطوات باش تنجح معكم وما تعذبكمش في التحضير ديالها. كما كتشوفوا البنات، انا هنايا عندي الزبده المارغرين خليتها ليله كامله، خرجتها من الثلاجه وخليتها باش ترجع رطبه بزاف. عندي هنايا كاس ونص ديال السكر كلاصي، السكر الناعم، وكاس مملوء بالزيت، وعندي جوج صفار بيضاء، جوج صفار ديال البيض، وثلاثه ديال الساشيات ديال السكر فاني، سكر الفاني. Moi, mes amis, ici, j'ai la margarine à la température ambiante et j'ai un verre et demi de sucre glace, un verre d'huile et 2 jaunes d'œufs et 3 sachets vanillés. هنا البنات غادي ناخذ انا داك الزبده غادي نديرها في الاناء ديال العمل. Je vais travailler un petit peu le beurre avec le sucre glace et le sucre vanillé. Après, je vais rajouter les ingrédients. هنا البنات انا غادي نخدم هذاك الزبده مزيان، هي وسكر كلاصي وداك السكر فاني، نخدمو مزيان حتى ترجع لي داك الزبده نحس بها رطبه مزيان على داكشي مزيان. تخرجوها من الثلاجه ليله قبل باش تجيكم سهله في الخدمه. يعني الا كانت قاصحه ما كتساعدناش مزيان في الخدمه ديالها. بحال اللي كتشوفوا جو travaille bien le beurre jusqu'à que devient comme la pommade. هنا البنات انا خلطت مزيان هذاك الزبده. انا عاد غنضيف دابا هنا السكر الفاني، نخلط مزيان ومن بعد نزيد العناصر اللي بقى. غير هو السر ديال الصابلي هو ما خصناش دابا هنا حنا كنخدموا الزبده معليش، ولكن اين فوا درت الطحين صافي ما نزيدش نخدم العجين، غير نجمعو برؤوس الاصابع. هنا انا زدت الزيت، j'ai rajouté de l'huile et je travaille, mais une fois que je mets ma farine, je travaille pas trop ma pâte, surtout faut pas la pétrir, juste la ramasser avec les doigts. Faut surtout pas travailler la pâte. كيما قلت البنات انا كنزيد هذاك جوج ديال صفار البيض. j'ai rajouté les jaunes d'œufs, je mélange. Après je vais commencer là maintenant rajouter ma farine petite à petite. هنا البنات انا غادي ما قلت لكمش في الاول القياس ديال الطحين، غادي نعبرو لكم بالكاس ونعطيكم انا شحال هزت معايا باش هكا نتوما كيبقى دائما الطحين على حسب الطحين واش كيشرب ولا ما كيشربش. نتوما عارفين القضيه ديال الطحين. هنا انا عملت الكاس، غنعمل جوج كيسان. انا عملت الكاس الاول وغادي نضيف الكاس الثاني وغادي نجمع شويه الخليط. لا je vais rajouter 2 verres de farine et je mélange bien ma préparation. هنا البنات انا غادي نجمع هذاك جوج كويسات اللي عملت ديال الطحين، ومن بعد عاد نزيد الكاس الثالث ها هو. après je vais rajouter le 3e verre. انا غادي نبقى نزيد في الطحين حتى نشوف لاباط ديالي تجانست مع بعضها، وعندي واحد لاباط اللي هي ماشي قاصحه بزاف وماشي رطبه بزاف. انا غادي نقول لكم في الاخر شحال هزت معايا ديال الطحين. انا زدت هنا الكاس الرابع. je vais rajouter le 4e verre.
ها هي العجينه ديالي من بعد ما جمعتها. انا خدات معايا 9 ديال الكيسان ديال العنبه، يعني هي 900 ديال الغرام. هانتوما كتشوفوها ماشي قاصحه بزاف ماشي رطبه. غادي نحيدها باش نبدا نقسم فيها. Voilà ma pâte. J'ai mis 9 verres du farine, ça veut dire 900 grammes. Et là voilà, je vais commencer à diviser ma pâte en 3. Ou après vous pouvez la diviser que vous voulez 3 4. هنا انا البنات غادي قسمت على 3. غادي نقرصها هكا غير شويه كما كتشوفوا. ومن بعد غادي نشد البلاستيك الغذائي وغادي نعمل فيهم الكويرات ديالي، وغادي نضغط عليهم واحد شويه باش يساعدوني ملي نكون غنبغي نطلقهم ما تصعبش عليا العجينه. Je prends ma pâte et je mets chacune dans une poche de congélation. Et après directement je les laissais au frais. Moi ma troisième boule, je vais rajouter je vais rajouter quelques gouttes d'arôme d'orange, ça donne un bon goût. هنا البنات كما كتشوفوا انا هذيك العجينه الثالثه ديالي غادي نزيد فيها شويه الروح ديال البرتقال ولا روح الليمون ولا كما بغيتو، على داكشي على حسب كيفاش غادي تشكلوها. من بعد انا غادي نجمعها غير برؤوس الاصابع بحال اللي كتشوفوا. الرائحه ديالها طالعه رائعه. غادي نحتفظ بها حتى هي في البلاستيك. ولكن هنايا السر ديال الصابلي باش ما يعذبكمش وينجح معكم، غادي تخليوه ليله كامله في الثلاجه وحتى نغدا عاد تخدموا به. هي العجينه كتكون ناجحه 100% وما غتعذبكم ما حتى شي حاجه. Je vais laisser ma pâte toute la nuit au frigidaire, c'est le mieux. Comme ça demain vous travaillez tranquillement. Merci.